السلام عليكم. حنا رجعنا معكم من جديد باش تعرفوا معنا ديما على الجديد. هذه كما كتشوفوا معنا كاندي، من هذا النوفو كاندي. هي هذا المشكل ديال كاندي، هذه بصمات، يعني كما تشوفوا معايا هاد كاندي فيها غير لي توش، ما فيهاش دوك لي بوطون اللي كتبرك عليها، غير كتحط يدك هنا وهي كتخدم، يعني بصمات. هذه المشكل ديالها هي شاعله، ولكن البصمات ما خداميش كما كتشوفوا معايا دابا هنا. ها هي ملي كنديروا لها ديبار هنا ما تعطيش، ما كتشونجيش، يعني واخا دير ليها اللي درتي ليها ما تعطيش. ملي كدير ديبار هنا ما كتخدمش. هي باش تنقص لك السرعه ما كتنقصش، يعني السرعه ما تعطيش الحراره، يعني ما كديرش الديبار نهائيا. المشكل اما غادي يكون الميموار، اما غادي تكون الصمته، الله اعلم. حنا غادي نحلوها ونشوفوا الديفو ديال هاد كاندي، علاش ما كديرش لينا الديبار وعلاش ما تيخدموش هاد لي توش. يعني لاكارت التحتانيه خدامه، هاد اللي ديال البصمات هي اللي فيها البروبليم. حنا غنحلوها ونشوفوا الديفو ديالها، علاش كدير هاد المشكل اللي هو هذا. واخا ديرها فين ما درتيها ما كتعطيش والو، كتجاوبش، يعني الساعه كتعطيك الوقت، ها هي كتعطيك الوقت، تعطيك كلشي، ولكن الديبار ما كديروش. هذا هو الديفو اللي غادي يكون اغلبيه غتكون السلطه او شي حاجه اللي مضروب عليها. غادي نحلوها ونشوفوا الديفو ديالها. بعد كما تشوفوا معنا هاد كاندي نحلوها باش تعرفوا اللي هي هادي. لاكار ديال كاندي هي هادي كما كتشوفوا معنا. هادي كتكون واحد الصمده اللي هي هنا، اللي كتعطي لافيشور ديال البصمات. اغلبيه هي اللي كتضرب فيها، ما كتضرب فيها حتى حاجه الا هذيك الصمده. حنا غنحلوها ونشوفوا الديفو ديالها. من بعد حلينا هي هادي كما كتشوف معايا. كاندي هي هادي، ها هي اللي هي هادي. حنا غنحلوها، ها هي هاد الصمته هادي هي اللي كتموت في هاد كاندي. بالنسبه للبياس الاخر بحال سيكوي ولا كونداساتور ولا اي حاجه هنا ولا ليرولي، حتى حاجه ما كتموت في هادي. اللي كتموت هي هاد الصمته. باش تشوف معايا هاد الصمته هادي، شوف كيفاش الميديتي ديالها هو هادي. الناس اللي كياخذوا الكاندي وكيديروها في الحمام اولا كتكون شي بلاصه اللي فيها الميديتي، كيوقع على هذا البروبليم هذا كما كتشوف معايا اللي هو هذا الكاندي. اغلبيه ديال الصمته هي اللي كتمشي فيهم، اللي هي هذه. هاهي شوف معايا، هاهي. دونك هذه ما تسودا ما حتى حاجه، الا قصناها بالكاويه حيت صمته في البلاصه كتحرق. يعني هذه غادي نجيبو صمته اخرى وغادي نبدلوها وغادي يخدم التاكتيل ديالنا. هاهي كما كتشوف معايا اللي هي هذه. غنجيبو صمته اخرى ونحيدو هذه وغادي نركبوها وغادي تخدم التاكتيل ديالنا اللي هي ديال هاد كاندي اللي كتشوف معايا اللي هي هذه. ها هي اللي هي هذه. هذا هو الديفو ديال هاد كاندي. جبنا الصمته اللي هي هذه. ها هي هذه اللي هي ديال كاندي اللي مضروبه في بلاصتها باش تشوفوا معنا. هذه غادي نركبوها في بلاصه هذه. ها هي باش غادي نخدمو الديبار باش نشوفوا واش غادي يخدم عندنا ديبار وخدموا عندنا البصمات لي توش ولا ما غاديش يخدموا. والتركاب ديالها كما كتشوفوا معايا هنايا. الصمته بالنسبه للتحيات ديالها ولا من نجيبوها عندها واحد سميتو هنايا كحل. ها هو ما خصوش يتقلب، خصو يمشي مع السنان اللي كيكونوا ديال المشطه من الفوق. يعني هذا كيكون ديما هنايا، هادو كيدوزو وهادو هنا ما كيدوزوش. يعني هنا ها هما لاحظتي واحد البلاستيكه كاينه هنايا. ها هي هاد البلاستيكه ما كتخليش الماس يدوز، ولكن هنا الا قلبتيها هنا في الكحل
كتعطيك الماس اللي هي هذه كما شفتي معايا انايا. هنا ممكن نركبو على هاد الجهه اللي هي هذه ها هي، ولكن الا ركبناه هكا ما تدوش. هاي كاينه البلاستيك، ملي كدير البلاستيك كاينه كما كتشوف معايا هنا. غادي نبلاصيو ونحيدو هاد لاكارت اللي هي هادي، نحيدوها نحاولو نحيدوها معايا هنايا، ونحيدو هادي هي، نحطو هادي ديما بحال هكدا منقلبوهاش، ديما الديبار هو اللي كيكون عندنا هنا هي. نواصلو هاد النويف بحال هكا ها هو شتي، نحطوها ونلصقوها في بلاصتها، نسرحوها مزيان تتشد باش تموت لينا مع الخط اللي هي فيه. نركبوها كما كتشوف كتكون واحد الفتيحه اللي هي هنا ها هي كما كتشوف معايا. هي هاد الفتيحه ديري لها واحد الراس هنا باش كديرها هي الاخر ديالها باش يتقاد لينا الديبار اللي هو هذا ها هو مع هاد الكارو. هذا الكوارو هذا الكارو هو اللي تيعطينا اون فاس مع الديبار. وهذا ديال العصير اللي كتشوف فيه كتنقص منه كدير منه 400 ولا 1000 ولا هذا ها هو تا هو مقود معاه. السخونيه كذلك من بعد ملي كنركبوها كتكون هي فيها واحد الكوله كنبقاو نديسيروها بحال هكايا بصبعنا، كيس عليها كثر من البيض يعني راه غير تمشي تعاود تركبها في الغلط وتقلعها ولا شي حاجه تشرق لك تضرب لك السمطه تمشي. ها هي كتشوف معايا صافي. ومن بعد نركبوها في بلاصتها، نركبوا لاكارت ديالنا اللي هي هذه هي الاولى نبلاصيوها. هي راه عندها واحد الفيليلات هما في الجنب هنا، ملي كتجرهم هما ملي كتجر واحد الفيليلات هنايا عاد كتدفعهم وكتزير بدوك الفيليلات صافي كتشد البلاصه ديالها، وان شاء الله غادي يجيب الله التيسير باذن الله عز وجل. ركبنا السمطه اللي هي هذه، سخناها مزيان ركبناها، دفعناها تيكون عندها واحد السنينات بحال المجر، كتدخلها ومن بعد كتدخل ديك الكحوليه كامله كتدخلها. يعني السمطه هي على هذا الشكل هذا راه مقلوبه ما والو، ما تقلب بحال هذا الشكل هذا، ما كتقلب كتدخل وكتدفع لها هذا الفيليل وكتشدها وكترد الخيوط في شاد كل واحد كيبقى في بلاصتو. هاد كاندي ما كتمشي فيها حتى حاجه، اللي كيمشي فيها وهو هاد السمطه اللي كتضرب اللي هي هذه كما شفتوا معنا. ها هي اللي هي هذه هي كيوقع لها هذا البروبليم هذا، كتولي بحال هذا الشكل هذا وما تيبقاوش خدامين عندنا الطاكتيل ديالها ما كتبقاش خدامه. وهذا هو الديفو. هذا كتكون اما الميديتي اما حتى تكون في الحمام، هما اللي كيسببوا هاد المشاكل هذه اللي كيديروا هاد المشكل هذا كما كتشوف معنا. بعد ما ركبناها ها هي حنا غادي نردوها ونشوف ردوها لبلاصتها ان شاء الله باذن الله، ونشوفوا نديروا لها الضوء ونشوفوا الطاكسيل ديالنا واش خدم او لا شي حاجه اخرى من غير السمطه. بعد ما ركبنا السمطه ديال هاد كاندي كما شفتوا معنا في الاول اللي كان مشكل ديال السمطه، هاد كاندي راه تمشي فيها حتى حاجه، الديفو اللي كيمشي فيها الاغلبيه هي السمطه. والسمطه كتكون مشكل اما الميديتي في الحمام اما كتكون شي بلاصه اللي كتعرق، وملي كتعرق هذيك السمطه اللي هي هذه كيولي الماء هنا ومن بعد داك الماء كيبقى يحفر وكينوض هذوك هاد البيست اللي كيكونوا دايزين فيهم هاد الساكيت ديال الضوء، وتيولي مشكل ديال البصمات، خطره تخدم خطره ما تخدمش، خطره كيولي الماس، يعني كيولي الماس هذاك الماس كيولي مشكل. فهاد كديروا هاد السمطه هذه، هاد السمطه هذه بالنسبه لهاد اللي يدو هاد كاندي هذا ما خصوش يديرها في الحمام، خصو يديرها في شي بلاصه اللي تكون مهويه باش يبقى الماتيريال ديالها كامل مهوي. الا بغى المشكل يحافظ على هاد المشكل ديال هاد السمطه اللي كتمشي الاغلبيه في هاد كاندي هذه. حنا غنديروا واحد التجربه ونشوفوا واش التاكتيل ديالنا خدم ولا ما خدمش. تابعوا معايا، حنا غادي نديروا واحد التجربه ان شاء الله باذن الله ونشوفوا. بسم الله نمشيو للسرعه. ها هي شوف معايا، يعني هي راه كتحط يدك عليها كتجاوب معاك. هانتا شوف معايا السخونيه هنا ها هي، يعني الساعه ها هي هنا شوف معايا هنا هذه الفريكسطال يعني مزيانه. هذا هو المشكل اللي كان فيها، كان مشكل ديال السمطه
ودابا هاد الديبار معايا القفل هنايا، ها هي خدمت. هذا هو المشكل اللي كان، هذا هو المشكل اللي كان في هاد كاندي، كان المشكل ديال الصمتة اللي كان ديالها. حنا دابا بدلناها ليها ولا ماشين هي خدمت 100%. نصيحة اللي عنده في الحمام يخرجها من الحمام ويحاول يديرها في شي بلاصة مهوية، لا بغى يحافظ على هاد لا ماشين كاندي. والسلام عليكم، ما تنساوش تعبروا معنا باش ديما ان شاء الله يوصلكم الجديد. السلام عليكم.